وتنزل كده اهو، بس كده سهله. بسيف ايدك على الساعد بالشكل ده كده اهو. كابتن بعد اذنك، ايه يا حبيبي؟ لو حد جه يشدك بالطريقه تتصرف معاه ازاي؟ ازاي كده اهو؟ أيوة. كل اللي انت هتعمله انت ترفع ايدك كده اهو وتمسك بالشكل ده وتطلع ايدك كده وتنزل كده اهو، بس كده سهله. سهله يا كوتش. حبيبي كابتن بعد اذنك، ايه يا حبيبي؟ طب لو حد مسك من ايديه الاثنين هيتصرف معاه ازاي؟ ازاي؟ بالشكل ده كده اهو. كل اللي انت هتعمله ان انت تخش بايدك دي كده اهو ودي تفكها كده وتقوم ضارب كده. لو عملتها بشكل سريع هتعمل كده اهو، هو ممسوك كده اهو تقوم داخل عامل كده. سهله؟ سهله يا كوتش. حبيبي. كابتن بعد اذنك، ايه يا حبيبي؟ لو حد جه هنا دلوقتي هتصرف معاه ازاي؟ ازاي؟ بالشكل ده كده اهو. ايوه. كل اللي انت هتعمله ان انت هتلف من الناحيه الثانيه وتنزل بسيف ايدك على الساعد بالشكل ده كده اهو، بس سهله. سهله يا كوتش. حبيبي. كابتن بقول لك ايه؟ ايه يا حبيبي؟ لو حد جه خانقك بالطريقه دي هتتصرف معاه ازاي؟ ازاي؟ بالشكل ده كده اهو. ايوه. كل اللي انت هتعمله انت تدخل ايدك هنا وعند عظمه المناخير وتقوم جاي قلبه من ورا كده اهو، سهله. سهله يا كوتش. حبيبي. كابتن معلش حل تاني بقى لنفس الحركه. انهي حركه؟ الحركه دي. الحركه دي كده اهو. اه. كل اللي انت هتعمله بايدك اللي بره وتقوم ضارب تحت الحزام بالشكل ده بكل سهوله هيسيب. سهله. سهله يا كابتن. حبيبي. كابتن بقول لك ايه؟ ايه يا حبيبي؟ لو حد جه يشدك من ورا بالطريقه دي هتتصرف معاه ازاي؟ ازاي؟ بالشكل ده كده اهو. ايوه. كل اللي انا هعمله ان انا هلف ايدي وهو بيشدني واروح ناحيه وشه كده اهو بالشكل ده. سهله. سهله يا كوتش. حبيبي. كابتن معلش حركه اخيره. يا ابني انت تطلع لي منين؟ معلش يا كوتش. ايه يا حبيبي؟ لو حد جه خانقك بالطريقه دي هتتصرف معاه ازاي؟ بالشكل ده كده اهو. ايوه. كل اللي انا هعمله براحه الايد وهضرب في الدولار بالطريقه دي بس كده وبكل سهوله يسيب. سهله. سهله يا كوتش. حبيبي. كابتن معلش بقى حل تاني نفس الحركه. بذمتك الحلقه الاولانيه ما جابش معاك نتيجه؟ لا جاب بس انا عايز احل. طب الجمع حلول صح؟ لا. حل ايه؟ حل الخنقه؟ حل الخنقه. بص اول حاجه انت هتعملها تطلع ايدك كده اهو وتيجي عند مفصل الكوع ماسك ايدك الثانيه وتنزل بزاويه لغايه الارض تحت كده بكل سهوله يسيب. سهله. سهله جدا يا كابتن. حبيبي. كابتن بقول لك ايه؟ ايه يا حبيبي؟ في حركه صعبه كده عايز اعرف حلها ايه. حركه ايه؟ الحركه دي. بالشكل ده كده اهو. كل اللي انت هتعمله انت بايدك الثانيه هتقوم داخل من تحت وتقوم رافع بالشكل ده وقلبه كده اهو هيسيب بسهوله. سهله. سهله يا كوتش. حبيبي. كابتن بعد اذنك. ايه يا حبيبي؟ في حركه صعبه كده عايز اعرف حلها ايه. حركه ايه؟ الحركه دي. حد يجي يمسكك كده اهو. عايز تعرف حلها؟ تدفع كام؟ لايك وشير. لايك وشير بس كده خلاص، مش عايز حاجه اكتر من كده. كل اللي انت هتعمله ان انت ايدك دي هتقفلها قبضه وتلفها كده اهو وتقوم جاي عامله كده بس كده بكل سهوله يسيب. سهله. سهله يا كابتن. حبيبي. كابتن معلش بقى ممكن حل تاني لنفس الحركه؟ نفس الحركه؟ انهي حركه؟ الحركه دي. حركه لوي الدراع؟ طيب يا سيدي كل اللي انت هتعمله ان انت هتلف كده اهو وبالصباعين دول تحت الحنجره وتقوم دايس كده بكل سهوله يسيب. سهله. سهله يا كابتن. حبيبي.